السلام عليكم البنات، جيسبر كو فوزالي بيان. واليوم مع موضوع جديد، واخا شحال هذا غبرت ميش كنشوف بزاف ديال البنات كيدومونديو، سورتو البنات اللي كيجيو جداد لفرنسا، وكاين حتى بنات اللي دوزو بزاف ديال السنين في فرنسا ما عارفينش زعما شنو الطريقه باش غادي يقلبوا على خدمه. البنات باش ما نكثرش بزاف لا فيديو، كيف ما كتشوفوا هنا قدامكم سي لو سيت ديال بول امبلوا. دونك هذا هو لو سيت برينسيپال اللي كيقلبوا به الناس على الخدمه. سينون كاين عندهم دي بيرو في كاع في شاك فيل اللي كتمشي كديري لانسكريبسيون ديالك عندهم. سينون تو في لانسكريبسيون سور انترنت، اولا كتمشي عندهم، راه كاينين دي كونسيير، كاينين دي اسيستونت اللي كيعاونوا زعما اللي ما عارفينش، كيعاونوك باش تكري السي في ديالك وهادشي كامل. كيمشيو معاك ايتاب باغ ايتاب. بون هادشي الا بغيتي زعما تبداي من الاول، كيفاش ديري السي في ديالك، كيفاش تكريي، كيفاش تدفعي لي زونتربريز، كيفاش تدفعي الخدمه، كيفاش غتهضري مع لومبلويور اللي غادي يخدمك ايتو. سينون بالنسبه للبنات اللي عندهم موان دو 26 ans يقدروا يمشيو لا ميسيون لوكال. لا ميسيون لوكال هي سي ليكيفالون ديال بول امبلوا بور لي موان دو 26 ans اللي عندهم اقل من 26 عام. كيمشيو لا ميسيون لوكال، حتى هما سي لو ميم برينسيپ، غير تيكون هذاك لو سويفي كيكون شويه رونفورسي. كيشوفوا معاك سوا بغيتي تكملي قرايتك اولا بغيتي تلقاي خدمه، ولا كيعاونوك في لي سي في في هذا. دونك سي الميم بريسك، سي لو ميم برينسيپ ديال بول امبلوا، غير بول امبلوا زايده بزاف ديال الحوايج على لا ميسيون لوكال. فوالا، غير اونتر بارونتيز البنات، بالنسبه حتى للبنات اللي كيقلبوا على دي فورماسيون ولا كيقلبوا على دي فينانسمون بور دي فورماسيون، يعني شكون غادي يخلص عليهم دي فورماسيون اي تو، راه سي بول امبلوا. دونك سي هذا هو لو سيت برينسيپال. فوالا. سينون كاينين خدامي اللي بديبلوم اي سون ديبلوم. الخدامي بحال اللي بغى يخدم في لا ريستوراسيون، سيتادير بحال شي واحد غادي يخدم يعني غير في لا ريستوراسيون، الحاجه اللي سامبل، دونك لا كويزين، الماعن، يعاون هذاك لو شيف كويزيني، ولا سينون كاينه الخدمه في الميناج. واخا الخدمه في الميناج دابا كاينين اللي كيأكسيديو ليها سون ديبلوم، مي جو كخوا هاد لي ديرنيي طون ولاو كيقلبوا على لي بيرسون ديبلومي ميم في لو ميناج، سوا الميناج ا دوميسيل اولا في الميناج، سوا في دي زونتربريز ولا دي بيرو ولا في دي ماغازان ولا ابار سا. الا بغيتي تخدمي خدمه اخرى، دونك من بين الخدامين اللي مطلوبين دابا، وسورتو دابا مع هاد الفيروس اللي داير، الله يحفظ الجميع. دونك فوالا، كاينين الخدامين اللي مطلوبين دابا، هما الخدامين يعني ديال اللي كيخدموا في لي زوبيتو، سوا دي زيت سوانيون اولا دي انفيرميي، اولا كاينين هادو اللي وي سو سون دي زيت سوانيون اللي كيخدموا في هكا، اللي كيعاونوا الناس الكبار سوا ا دوميسيل سوا في لي ميزون دو روتريت. فوالا، اللي كيعاونوا الناس وهذا. مي هاد الخدامي سا نيسيسيت ان ديبلوم، دونك ضروري خص واحد ديبلوم باش اكسيدي لهاد الخدمه. و جو كخوا كيكونوا دي كونكور، مي لا هاد لاني راه كنت درت واحد لا فيديو، ايزون انيولي جو كخوا لو كونكور باش حيت محتاجين بزاف الناس اللي غادي يخدموا في هاد المجال. فوالا. سينون البنات، باغ اكزومبل اللي جابت ان نيفو سكولير، يعني ان نيفو سكولير اللي باك بلس الفوق، اللي عندها الباك فاليدي مفاليدياه ولا مفاليديه دي زاني ابخي الباك، شنو نقدر ليها دير؟ كتمشي لا ميسيون لوكال اولا البول امبلوا، هما كيعاونوها باش تدفع للسونتر دو فاليداسيون دي ديبلوم اترونجي اللي كاين سور باري. انا يا 5 ans درتو، تتسكاني جوست لي بابي ديالك، كيدومونديو لك بزاف ديال لي بابي غتشوفي زعما سور انترنت، وكتسكاني لي بابي ديالك، كديروا لا دوموند ديالك، كتصيفطيها لو سونتر، وهما ابخي كيكونتاكتوك من بعد باش يقولوا لك فوالا سي لو ديبلوم ديالك اي فاليدي ولا لا. كوم سا كتاخدي واحد النيفو. باغ اكزومبل الا فاليديتي لو باك ديالك كيكون ايكيفالون ديال واحد النيفو 4 هنا في فرنسا. دونك بحال لا فاليديتي تانتيا الباك، يعني tu peux accéder à la faculté et tu peux même faire une formation par exemple اللي طالبين فيها ان نيفو باك، اللي طالبين فيها لو باك فاليدي، ولا تقدري تاخدي نيفو باك، ولا كيف ما كنقولوا عندنا نيفو باك يعني واحد وصل الباك ما فاليداهش، مي كاينين دي فورماسيون اللي كيأكسيدو ليها نيت بلو باك فاليدي. فوالا. ابخي بور البنات اللي عندهم لي ديبلوم اي تو، كاينه انديد، سي اون ابليكاسيون اللي كتلاشارجا في التليفون،
وكتبقاي كتشوفي لي كتبقاي تشوفي لي زوفر، كتبقاي تشوفي لي زوفر اللي كيتاكtualiزاو كل نهار. اللي هاد لي زوفر شكون اللي محكم فيهم؟ هما لي بواط انتريم كما كنقولوا. هما هادوك اللي فوالا سو سون دي بواط انتريم اللي فيهم الناس اللي يبوبليو لي زوفر سور انترنت. او لا تقدري تمشي نيت ميم عندهم انت تقدري تمشي تسجلي. يعني لا بواط انتريم كتمشي كتسجلي فيها، كيكون عندك ان ديبلوم او لا على حساب. كتقولي لهم فوالا انا بغيت نقلب على خدمه، بغيت خدمه، كتعطيهم السي في ديالك وتتقولي لهم فوالا لي كريتير. هما كيدومونديو لك واش عندك لو بيرمي. ابري تيدوزو الورق ديالك لا كارت دو سيجور اي تو، كيدوزوها في كدوز واحد 48 اور في لا بريفكتور باش يشوفوا واش الورق ديالك كلشي قانوني اي تو. ومن بعد كيبداو يعيطوا عليك الا كانت شي خدمه. سينو هاد انديد تقدر تبوستولي نتيا بوحدك، يعني كتشوفي واحد لوفر اللي مثلا هي ال كوريسبون، يعني كتوافق مع هذاك الشيء علاش تقلبي نتيا اي ابري تتبوستولي. فوالا البنات هاني كتبتهم كاملين هنا، جو سي با واش كيبانوا بهذا. دونك كاينه بول امبلوا كما قلت لا ميسيون لوكال بور لي موان دو 26 ans. انديد هذا لو سيت، يعني كاينين بليزيور سيت، مي هذا هو اللي جو بريفير باسكو كيكونوا فيه لي زوفر ريغوليرمون. وكاينه لا بواط انتريم اللي تقدري تمشي ليها وتسجلي وتسناي يعيطوا عليك. مي انا عندي واحد لو كونساي اللي كنبغي نعطيه لكاع البنات اللي كيقلبوا على خدمه ايتو. ما يعولوش بزاف على هاد لي زورغانيزم، عولوا بزاف على ريوسكوم وعلى لا ريشيرش سور انترنيت. يعني انا الا كنت كنقلب على اون فورماسيون غادي نقلب عليها في الانترنيت اي جو بوستول. فوالا حيت هنا البنات سوا خدمه سوا فورماسيون كتقدري تبوستولي سور انترنيت بلي بابي ديالك. نمشي مثلا لبول امبلوا ولا هذا يعاونوني في السي في ديالي باش يكون ان سي في فريمون لي بروبر او بيان اورغانيزي، ونصيفط وابخي نبدا انا نبوستولي راسي سور انترنت. وهذاك لو سي في اشاك فوا ندير ليه لاكtualisation ديالو. اشاك فوا تزادت شي حاجه او لا فكرت في شي حاجه اون فالور اجوتي نقدر نزيدها. مي كل نقطه في السي في نكون كنميتريزيها مزيان باسكو نهار نتلاقى مع واحد بغى يخدمني. ميم هادوك لي لوازير، مثلا كنقول انا جيم بيان لو سبور، يقدر هذاك لومبلويور ديالك يقول لك بوركوا ولا اش من جونغ دو سبور اي بوركوا. دونك ا شاك بارتي شاك بوين في لو سي في ديالي جو دوا le maîtriser très bien. ونوجد بليزيور كيستيون اللي نقدر مثلا واحد لومبلويور بغى يشدني غير من دوك لي كيستيون اللي فريمون بانال، هو بغى يعرف غير لا بيرسوناليتي ديالي اترافير. فوالا وبغى يعرف لا فاصون باش انا غادي نجاوب. فهمتي؟ يعني هو شاف لو سي في ديالك وعرف لي كومبيتونس ديالك، زعما اللي هي القرايه ولا اللي هي هذيك الخدمه اللي بغيتي ديري. مي هو بغى يعرف فريمون كومون تو رياجي ولا كومون زعما واش غادي تغلبي على هذاك لو ستريس ديالك اونفيغ هذيك لا كيسيون. فوالا انا هذا لو سول كونساي اللي بغيت نعطي. Ou les filles, si vous avez des questions par rapport à ça, je suis là. Même si vous avez des questions RH, donc tout ce qui est lié aux ressources humaines, بغيتو تعرفوا une information, même si je le connais pas, غادي نقدر ندير une recherche sur internet ونجاوبكم عليها. وجيسبر نكون فتكم ولا واحد شويه. اي جو سويت بون كوراج سواء البنات اللي كيقلبوا على دي فورماسيون ولا البنات اللي كيقلبوا على الخدمه. نو لاشي با لافير وبقاو تتقلبوا. يعني ديما واحد يبقى مغاردي هذاك ليسبوار ويبقى مغاردي هذاك لو ريف ديالو في راسو وباش يزيد لقدام باش يحقق الاحلام ديالو ويحقق اهدافه في الحياه. فوالا وتنتمنى البنات نكون فتكم. اي نقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. بسلامه.